السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إن شاء الله تكونوا بخير. أنا صابرة الحمد لله. مازلت أناليز 4 عنا الكور الثاني في أناليز 4 اللي حنتناولو. حبيت تمدوا لي رايكم إذا نولي نحط لكم لي فيديو طوال ولا قصار. ونبداو على بركة الله في هذا الكور. نحن نعرفوا في العنوان الثاني من أناليز 4 ولا هو العنوان الأول ما الكور الثاني لي ميثود براتيك بور كالكولي لا ليميت. راح نعرفوا واش عندنا من ميثود وشنو هما. عندنا دو ميثود. عندنا لا بروميير ميثود دي كوردوني بوليار soit f une fonction de r au carré dans R définie sur un voisinage de x0 y0. Ce peut être en x0 y0 on pose x تساوي r cos θ plus x0 et y تساوي r sin θ plus y0. Si seulement si la limite de r tend vers 0 f li r cos θ plus x0 et y تساوي sinus θ plus y0. هاد la limite تاعنا تكون égale à r pour r tend vers 0. ثانيا قولوا ne dépend pas que θ alors la limite fx y égale à r et sa limite dépend de θ alors n'existe pas. إذا دينا la limite عن θ ما تمدلناش ما كاش نهاية عن θ. عندنا بوتي اكزومبل كيما قلت لكم لي زيكزومبل اللي كتبتهم من قبل ما كتبتهمش دركا باسكو ليكول عندي مده ملي كتبتهم. عندنا هاد لا فونكسيون on ne peut pas parler que la limite quand x y tend vers 0 0 car la fonction n'est pas définie sur un voisinage de 0 0. ما عندهاش voisinage عند ما تقبلش جوار عند 0 0. Deuxième méthode d'incardement. À la proposition soit f une fonction de Rn dans R, on suppose que quel que soit x appartient à quel que soit x0, la valeur absolue de f x moins 1 تكون inférieure ou égale à g x. مثال عندنا x0 تنتمي ل R1 و quel que soit x0 est un voisinage de x0. Alors la limite تاع g x x0 تساوي لنا 0. Donc la limite تاع x لما يروح ل x0 تاع f x égale à L. نروحو للمثال تاعنا نكالكولي لا ليميت. راح نخدمو ميثود دو كارديمو. نحسبو لا ليميت نديرو لا فالور ابسولو تاع لا فونكسيون تاعنا كيما نعرفو x كاري y كاري هما سوبيريور ستريكتومون ا 0. نحولهم لا فالور ابسولو الاخرين تبقى لا فالور ابسولو. عندنا لا فالور ابسولو دو x فوا لا فالور ابسولو دو y سور x كاري بلس y كاري فوا سينيس لا فالور ابسولو دو سينيس بلس sinus x carré plus y au carré. وعندنا a fois b c'est inférieur ou égal à a au carré plus b au carré. sinus تكون أصغر ويساوي من sinus x مربع زائد y مربع لا فالور أبسولو. لما x y يروح لصفر تعطينا صفر. دونك لا ليميت تاع f ل x تاعنا تساوينا الصفر. ثاني عنوان عندنا لي ليميت اي سويت. عندنا مديتهم هادو دو هادو زوج تعريفات مديتهم باغ اكزومبل ما درتش بروبوزيسيون ما درتش ثيوريم وما درتش ديفينيسيون. هاد لا فونكسيون تاعنا طلبت منكم نبينو لا ليميت ما كاش نيكزيست با لا ليميت. on prend xn égale à 1 sur n et y كبيرة n تساوينا 1 على n et 0. قلنا لا ليميت تاع xn تساوينا 0 0 على 1 على n 1 على بلس لانفيني تعطينا 0. دونك راي 0 0 راي 0. سي ميم شوز تاع y n 1 على سور لانفيني تعطينا 0 et 0. دونك عندنا لا ليميت تاع
إكس يروح بلس لانفيني إف لإكس إن تساوي لنا 1. نعوضو وهذا لأن نعوضها بلاصة الإكس وهذا لأن نعوضها بلاصة إيكغ. نروحو لا ليميت تاع الإكس لما يروح بلس لانفيني إف لإيكغ إن كذلك نفس الشيء نعوضو تعطينا 0. لا ليميت إيكور بارامتر هذا عنوان ماهوش يطيح بزاف مي كابابل كي نرسمو ليه كوربو كامل كونو نعرفوه. عندنا كالكولي لا ليميت on peut m1 لي t يساوي لنا x1 لي t y1 لي t يساوي لنا 0 t. on prend m2 لي t يساوي لنا x2 لي t y2 لي t يساوي لنا t. دركا نحسبو لا ليميت تاع m1 لي t و m2 لي t نلقاوهم 0 0. كي نحسبو لا ليميت تاع الام 1 ماشي الاف ام 1 والام 2 دركا نروحو نحسبو لا ليميت تاع الاف ام 1 لي تي واش نوجدوها نعوضو في لا فونكسيون تاعنا تمدلنا تي او كاري نعوضو في لا فونكسيون اللي مدوها لنا تمدلنا تي او كاري. هاد لا ليميت لما تي يروح لزيرو تمدلنا 0 الى ليميت دو اف ام 2 لي تي تساوي لنا 1. دونك لا ليميت نيكزيست با. الاكس مدتنا 0 والايكغيك مدتنا 1 دونك ما كاش ليميت. رابع عنوان حين نعرفو لا كونتينيتي. définissez soit f une fonction de Rn dans R soit x0 appartenait à df. On dit que la fonction f continue en x0. La limite de f de x égale à f de x0 c'est-à-dire quel que soit epsilon تكون كبير على صفر. واش راح نديرو هنايا نديرو لا فالور ابسولو تاع f de x moins f de x0 تكون inférieur strictement à epsilon. هنا نقدروا نقولوا بلا كاينه لا كونتينيتي ولا f de x égale à f de x0. مديتكم مثال étudier la continuité de la fonction suivante f de x y تساوي لنا x puissance 3 sur x au carré plus y au carré si x y est différent à 0 0 وتكون صفر إذا كان x y يساوي لنا 0 0. دومين دو ديفينيسيون تاعنا هو r au carré وأنا الفونكسيون لما x égale à 0 y يساوي لنا 0 تكون 0. دوتر بار لا ليميت تاعنا تكون تساوي لنا 0 على خدمت بلي كوردوني بوليار x يساوي لنا r cos ثيتا سينوس يساوي لنا r سينوس ثيتا تمدلنا r puissance 3 sur cos 3 ثيتا sur r au carré تروح 3 تبقى لنا لا ليميت تاع r cos donc f est continue en 0 0.